علاش ما بغاش يجاوبني؟ ياك يا سعيد، ياك تكلم لي سعيد. والله ما نشبع منك غير ما جالي التراب على وجهي، ما نشبع لا منك ولا من ولادك ولا من مرتك. الا صحيتي بيا انت انا ما نشبعش منك يا سعيد، عمرني ما نشبع منك غير ما جالي التراب على وجهي. خلويض دوي عق الوالدين كتقول لهم ضربوا في البدويه. الله يحرق جدك وجد هذا اللي غيضرب بدويه تضير بواك الورد. الله يلعن جدك وجد ولا حول ولا قوة إلا بالله. هذا اللي غيضرب. لاش غيضربوني انا؟ شنو داير؟ قبل من ها؟ نتبازو خرجوا ضربوا سيادكم والي، والله الا والله ضربوا سياد. مازال تينبحوا ويداويوها بديك. سمعتي؟ ضربوا سيادكم واليكم، ما داو تزفسه، ما داو توزه. ركب الوزن. وتا انت دير قناه. شوف هادو دابا، هادو ناس كبار في السن، وشوف الحركات وشوف كيفاش كيتعاطاو. هادشي راه بصراحه ما خصهمش يبقاو في السوشيال ميديا. هاد الناس راه خصهم يتحيدوا لهم القنوات ولو بالاجبار، لانهم ما صالحينش للسوشيال ميديا، مثال سيء. ودابا هادو كيفاش رباو ولادهم. ضرب. سمعتني يا زمير؟ زمير. الواد اللي دا امي نعيمه ما خلاني. مالو؟ لا يا قالوا لي سعيد خليك محايد. انا مع امي نعيمه ما محايد. سيري طبقي انت ديك امي نعيمه ما كتبقاش محايد. هذا راه هو اللي كتعاطى معاه وعنده معاه مشكل. هادو فيديوهات قبل، يعني باش تفهموا نوعا ما شنو واقع. محايده معايا. سيري طبقي. هذه كتحيد عليه شكون هذيك الكلبه اللي كتبت؟ المهم اللي كتبها خرجي انا طبقي. ما محايدش خرجي مع امي طبقي. نعيمه راه حنا ما محايدينش، ولا كانت شي حاجه غنخرجوا كلنا. ياك لا، لا، ايوا ياك بعدا كتشهدي على راسك. اذا نتوما مجموعه عصابه، تشكيل عصابي. مزيان. ما محايدش مع امي نعيمه. حنا ما محايدينش، حنا groupe. امي يطو انا وامينه ما أجل كاين طبعاً. محايد تاع سيري حاجة. تخرجي طبقي ديال عرفتوا فين مشات امهم يطو؟ ايوا المهم راه هما قال لك groupe. دابا حنا تنشوفوا داكشي اللي تيقولوا، هما راه قال لك groupe وماشي محايدين، وفين مشى الواد اللي دا هادي يدي الاخرين. ايوا المهم ما يقول امي نعيمه ما نحملوه، أجل. واللي تقول عليه امي نعيمه عيشه الملك، عيشه الملك. ياك. شكون هاد الكلمه اللي كتقول لي؟ كتقول ما بقاش محايد. محايد، الله يحيد له باقي قلب. كاين محايد. انا خرجي طبقي من ما تدوزوش نعيمه يا لا ما تدوزوهاش، حتى ما كدوزيش. ياك ما تدوزوهاش. ايوا مزيان داكشي حتى حنا اللي بغينا نسمعوه. انا ما تدوزوش نعيمه لا بفوضى ولا برحمه ولا بهذا. لا بخير ولا بشر. نتكلموا عليه. هادو هما اللي كيدعموها باش كتزيد تطلع وكتشنك، لانه واخا كترتكب الخطا ما كينهيوهاش، لانه كاين مصالح طبعا مورا الدعم ديالهم. وتفرجوا وسمعوا وفهموا مزيان هادشي اللي واقع. كيحبسوا. حنا تنقولوا الله يهديكم. هما دم ولحم. حنا تنقولوا الواد اللي دا امي نعيمه ما خلاني. صافي داكشي اللي كاين. لا يا قالوا لي سعيد. وجدوا المايوات باش تعوموا، راح نتراو chambre، راح نترا الواد جاي، الواد حامل هاد المره هادي، بان لي غيكحش كلشي. والله يا دير امكم، والله يا دير امكم، يا كل ليله live وجبدني شي ولد الكلبه. يا امك الله يفعل عليك لا تسد في القلب. مريم غتخرج شريفه وتدخل شريفه. هادي فاش دخلات بنتها للحبس واسمعها اش كتقول على الحبس. ملي كنقول لكم راه الحبس بالنسبه لهادو راه ماشي دواء وماشي علاج، راه خصهم شي حاجه اخرى بجانب السجن. سمعوا اش غتقول. وهذه غير شهره تعطات لمريم، ها هي كده. وهذه غير شهره غتزيد عند مريم. وصافي. الجلسه غاديه. غادي يبدل يا الله. برافو عليك. هاد الجلسه اخوتي العزاز غادي شي طريح يكون هو هذاك. والله الا عجبني راسي بهاد الجلسه. شهيتوني اخوتي العزاز الصراحه، الله يجعل ربي. ايوا دابا كتقول نتايا ملي كاين تنفاعلوا كتخرجوا تسبوا وتخرجوا ديروا الشوهه، ودابا جالسين ضاحكين لاعبين وكتخسروا الكلام. اش هاد المستوى؟ واش هاد الفضيحه؟ هادو راه بكل صراحه راه ما بقى مازال ما يتسمع فيهم. اش هاد المصائب كيطلعوا؟ غير كدير سمياتهم كيطلع لك هاد العجب. هادشي حنا كنا غافلين عليه وما شايفينوش. وشوف الفضائح، هاد الناس كانوا خدامين بالشوهه وحنا كنا غافلين ما دايين ما جايبين خبار. كيطلعوا القنوات وكيتخلصوا على هادشي بالشوهه والفضيحه وكياكلوا المال السحت، وقال لك المخزن ظالمهم، وهادو راه والمغاربه ظلموهم. وهذا راه نتوما اللي ظلمتوا المغاربه. نعيمه مرحبا بك مريم. جعل ربي يسهل عليك. بلاصتك شري حالتك. اللي كطيح اكثر ملي كديرو في كرش. لا بدي غير عرف شنو هو هذاك. وريه اللي قالت واحد المرة الله يرحمها. وريه كي كيدير شفت اميره. يلا. هاد الكلام كيتقال حدا ولادهم، كتهزي اكثر ما كطيحي بكرش ولدك، وفهموا المعنى. والله ما جبرت ما نقول. مرحبا بك ونقيه، مرحبا. انت ماشي هي الدوز، انت الطوموبيل double V، خصني غير نقيس فيك تحبسي. انا طوموبيل. هذا راه فيديو تاني من غير هذاك اللي كانوا كيهضروا فيه، يعني من غير هذاك اللي قالك حقا خرجوا فيه معصبين، واخا راه ما كانوش معصبين، هذا فيديو اخر. يعني استحلاو داك المحتوى وبقاو خدامين به، ماشي حيت الناس حقا ضربوا ليها في ولادها ولا حرموا لها ولادها كيف ما كتقول، اللي حنا ما سمعنا حتى شي مقطع ما كاين. لا، عاودوا ملي شافوا المحتوى طلع لهم عاودوا داروا فيديو اخر بنفس المحتوى ديال الطوموبيله R12 ما R12 ما اوتوماتيك. واسمعوا مزيان. اوتوماتيك، عرفتي شنو هي اوتوماتيك؟ هي الدوز. شي حاجه سي منعم، راه خصك ما عرفت شنو تبيع، خصك تبيع بلاد، خصك ما عرفت شنو دير، تعيش حياتك كاملة وانت كتخدم كتبقى باش تشري خوتي. طوموبيل اوتوماتيك. كتبقى طالعه طالعه حتى كتوصل ل1000. حق ربي. والعادة ايوا. والعادة. دابا هانتوما لكم واسع النظر، هما تيهضروا نتوما فسروا. وال live طبعا راه كله داير بمحتوى ايحائي جنسي 1,000,000%. وعلى رجاء اهداء، والعادة ما نضاربش نباك وكا، والعادة والعادة وعلى رجاء اهداء. هذا هو المحتوى البدوي. قال لك هذه هي الباديه، بحال الناس راه ما كتعرفش شنو هي الباديه. هذه هي الباديه، يجلسوا هنا في الصالون ويجلسوا يتعاطوا بالكلام الايحائي. هادو راه بنات المدينة وما داروش هادشي اللي درتو نتوما. يلا، فينا هو محتوى الباديه؟ فينا هي الباديه؟ فينا هو الحياء والحشمه فينا هي؟ يعني ما شفنا حتى حاجه، شنو هي؟ قلة العرض وقلة الحياء. والله يمسخكم بزوج. انت ال double V، انت ماشي هي الدوز، انت الطوموبيل double V، خصني غير نقيس فيك تحبسي. سيد الرجال، واللي بغى نجربوا عليه منعم، صافي كتسمعني؟ نسلفك نسلف ونزيدكم، زيدوا ديروا له فيديو باش تاكدوا واش راجل، سمعتوني؟ اسمع هاد الناس كيفاش كيهضروا، اسمع محتوى اللي عندهم عادي جدا في الدار، هاد المصطلحات كيقولوهم. تحية. كاع اللي فيه شي دوده وفيه شي حاجة ديال التمثليات كيلصقوها منعم، راجل وسيد الرجال، وكنعترف بها راجل بمعنى الكلمه. ما باين. انا مرته. باين راجل، راه حاكمك نيت، باين راجل غا منك انت، راه باينة شنو كاين، شفناه كيفاش راجل، والله يا ودي. كاين شي مرا غتلقى الراجل فالصو وتجلس معاه؟ كنتحدى اي مرا في هذا الكون تلقى الراجل مفضل وتجلس معاه وتصبر معاه، فهمتيني؟ ها راجلي راجل بمعنى الكلمه. وانت بوشدقه اللي كتعطيه في سبيل الله، اللي كتعطي درمتك في سبيل الله وكتجي ترد له لا في منعم. استسمع اخواني اخواتي على هذه اللقطة اللي دازت. قال لك بنات البادية وبنات البدو كيحشموا، وغا ملي كينفعلوا كيخرجوا. هما ديما هضرتهم هكا، سوا كيضحكوا ولا مقلقين، دائما كيهضروا من الحزام ولتحت، كلامهم كله من فوق 20 سنة والفوق. هادو سوا يعني كانوا مقلقين سوا كانوا فرحانين، في حالاتهم كاملين كيخرجوا يهضروا هكا، بمعنى ان هما حياتهم اليومية وال langage اليومي ديالهم هو هذا. داكشي علاش كيجيو مع هادي، يعني ماشي غير حيت كيتعصبوا كيخرجوا يهضروا هكا، لا، هذا ماشي مبرر، لانه كلنا كندوزو في حالات عصبية في النهار، كلنا كنقدروا نتقلقوا، كنقدروا نغضبوا. واش معناه غادي نخرجوا نهضروا كلام خايب؟ الا لو كنا لساننا متعود عليه، فكيجيك سهل انك تنطقوا، وفايت تقولوا كيجيك سهل انك تقولوا. وهذا الدليل في حالاتهم كاملين كيخرجوا بالكلام الخايب. بزاف عليك، كنتحداك تجي تجربه، يلا كنتحداك، ياك حنا علينا l'hôtel، ها كنتحداك وشوف هاد الطاكسي. يا اسامة حمل وحده وانت كديري الكورتاجات، كديري جلاله السحاره، ما كان عمرني شتي اموكا. راني يا ربي كنتعجب على هاد الساعه. شعارهم هي الفوطه وقرعه الماء. ودابا هادي كتضرب فمها، كتشاد فمها بال cortège. ايوا نتوما لكم واسع. انا هادشي كيطلع لي دابا والله الا كنتفاجئ، هادشي كيطلع، هادشي داز كله يعني وما كانش عليه نهائيا حتى شي صوت العجب. يعني هادشي كامل هاد الناس داروا، يعني راه طيلة هاد السنوات هاد الناس كيديروا فضائح. راه ما يقولوش المغاربة عاد ناضوا لها حقا عملت فيديو واحد ولا غير دارت خرجت بخرجه وحده. راه نتوما كتشوفوا داكشي كثير كثير بزاف لدرجة ما تنقدوش نحطوا كلشي. هاد علامات الساعة اللي ولات. فعلا. راه قبرك راه ما غيهزكش. علامات انا الساعه. كنقولها خليهم يقولوا مسخوطه، انا لا مسخوطه، ربي عالي وعالم واش مسخوطه. حول. بيس الله يبس لك ربي الحلق. هذا راه سيدك الطيب، نسميه بجوج الحواله، هذا سيدك الطيب وسيد سيدك اللي عندك كبيسو سيدك. طيب متتبع. كبيسو اللي كبس لك ربي الصحه، ان شاء الله يبسها لك. ايوا اجيو نشوفوا هاد الطيب هذا اللي هو نسيب البدوية اش داير حتى هو. لا انا فعلا مشوكيه من هذا الفيديو، فعلا مشوكيه. هاد الناس اش باقيين كيديروا؟ ما سدوش لهم قنواتهم. اش هاد المنكر؟ واش هاد قلة الحيا؟ واش هاد قلة العارات اللي كنشوفوا؟ اش هاد الفضيحة اللي كنشوفوا؟ هذا الراجل اللي بعقلو قدو قداش، وهذيك ختو، وتا هما عندهم قنوات. واش هاد عين السيخ هذا واش كيشربوا شي ما غير اللي كيشربوه الناس ديال المغاربة؟ اش هاد المحتوى اللي كتصدروا لنا للعالم وكتفرجوا فينا العالم؟ دابا اللي غيكليكي على محتوى البادية المغربي يدخل يلقى هاد الفضيحة هادي وهاد الحموضة وهاد البسالات وهاد قلة العراض. لو كتضحكوا مجموعين بكباركم بصغاركم بولادكم بمشاشكم بقطوطكم، هادشي دابا كيضحككم نتوما. هادشي دابا الاخ مع الاخت يدير ولو مزاح، هادشي راه قلة العراض. هذا اش هاد ال position؟ واش هاد الويل؟ واخده راجل كحل. الكحله غنحله وساس ولد العسل. وهاد اليدين ماشي يستاهلوا غير حنا، الله العظيم. لا لا لا. والله العظيم تيستاهلوا. شوف. هاد الناس هادو واش جاتهم مراهقة ولا مالهم؟ يستاهل. بعد الطيب كاين دا الزين، بعد ما كانش بعد. عزيني شوية. دا وجه الصندوق. ما ما بغيت كذبتي. شي وحده، اول وحده بغيتها يطو. كنت كنعرف البنات ديال الدوار، تنعرفهم بحال كنحسبهم بحال شي. عمري ما بغيت شي وحده، عمري ما بغيت شي وحده، قسم بالله ما عمري بغيت شي وحده. وانا شوفوا، انا الا كنت كذاب همي باقا حيا خوتي. واش عمري قلت لهم شي وحده ندي شي وحده من تما؟ انت هو كازانوفا ديال الدوار. يلا زيد انت يدير حق. سهيل الورد ما شتي فين راه؟ اسمعني نقول تحتك، الله يكون له في العون مسكين هذاك، انا بعدا كنحسن له العون. هذه دابا راه اخت هذاك اللي كان تيبوس دابا شوية، هذه اختو، هذه هي نسيبه البدوية. حنا دابا عاد كنتعرفوا على السلالة، تا هي ما مقصراش من جهتها. يلا هادو بنات البادية قال لك. غير نعرف مسكين مجوج وولد ولد، كتهضري عليه كتقولي انا كنغوت عليه، ودي رجع ضرك. انا كنت كنغوت عليه، انت كتبيتي غير في الداري، انت كتبيتي غير في الداري. وقولي لك عمر داك بيت الناس ما نعس عليك، نعس غير في الصالون مسكين فوق السداري. اما انا راجلي كما قالت هذيك وانت على قلبي كي سكنتي. غا هذيك قالت لك كاغيطي ودرت له عاوع، وانت راجلك تاع قلبك. يلا زيدوا هاد الرجال هادو راه هادو حالين قنوات خدامين عليهم. داري في الدروج حتى خرجوا في الصباح الاساسي اللي ساكنين عندي فوق، من الفوق لقاوها في الدروج بايته. قالت لي غنبات عليك الساعة. هادي دابا مضاربة مع هذيك. المهم يا اخوان اخواتي شوفوا المقاطع وشاف، لانه ما لا تعليق، غادي تدخلوا في الدمامه غادي تتلفوا. اللهم غير شوفوا هاد الناس هادو شنو دايرين، الفضائح ديالهم وشنو كانوا كينشروا في السوشيال ميديا، وشنو المحتوى، كيفاش كبروا القنوات وكيفاش طلعوهم وكيفاش كيدخلوا الادسنس. ها انتم غتشوفوا هادي سيارة مضاربة مع ناديه. اساسا نشوف شكون معاك لداخل. هادو هما كانوا صحابات. هادي عندها العقل ولا ما عندهاش؟ جوج مرات انا كنوصلها حتى لدارهم العين الصيخ، وقالت لك مريضه وديتها لدارهم ودبرت على شي واحد بالموتور جابها في تالي الليل وجات كتفرع عليا الباب. تخيلوا معايا هادو بنات البادية دبرت على واحد في موتور جابها في تالي الليل، واش بصح ولا كذوب؟ المهم بغض النظر سمعوا اش كيقولوا هاد الناس. وباغيه تشوه بالبنت حيت بايته معايا البنت. سولوا عواطف نهار جات عندي ضيفه واستقبلتها في داري وباتت في داري، شنو جات هي دارت لنا؟ دابا هادشي normal انه جوج ديال الصديقات غادي تجي تفرع عليك الباب حيت انت بايته عندك صديقه اخرى. دارت لنا الشوهه، شي كون كان راجلي وما غيديرليش داكشي. الباب اخوتي بغات تحيدها، الباب بغات تنتفها من بلاصتها، شتي الباب بغات تطيرها من بلاصتها. كتقول لي حلي يا الدايرة يا الفاعلة يا التاركه، حلي يا بنت الدايرة يا بنت الفاعلة يا بنت التاركه، حلي نشوف شكون اللي معاك. كيفاش حلي نشوف شكون اللي معاك؟ دابا هادو جوج ديال الصحابات صديقات وغادي يمشي يتفرع الباب عليك حيت نتيا بايته عندك صديقه ثالثة. على زعما شنو نوع العلاقة؟ ما فهمتش. اللي فهم شي حاجة يقولها لي. وانا على وجه ديك البنت مسكينه اللي جالسة اختصاصيا كلكم شرب الماء. زيدي حطي الفوطه باش تكملي ال matériel. كترعد في ذاك الليل وقالت لي انا اختي ما مولفاش انا بهذا الشيء وهذا الشيء خلعني، وانا اختي هذا الشيء كون سحابني ما نجيش انا كاع وطاطاشي وفي هذا الشيء. خليت البنت مسكينه تما حتى اذن الله بالصبح، حتى صباح الحال. عاد البنت درت خبعتها في البيت وسورت عليها، وحليت على الاخرى دخلت والاخرى خرجت ومشات عواطف بحالتها. ما كون حليت عليها الباب كون راه وحده دهزوها للسبيطار وحده داوها للحبس. وعلاش هادشي كله؟ ويلي هادي غيره ولا شنو؟ ما فهمتش. وما داز عليا انا مع الويديا اللي خارجه دابا كضرب فيا كتقلب يا بنيتي غير على زبايلي كنحطهم لك. شي هادي ونزيد لكم حاجة اخرى ديروها في بالكم. شتي ناديه انا جبت لها البوليس خرجوها من دارها، انا جبت لها البوليس خرجوها من دارها. علاش؟ غتقولوا لي علاش؟ جات كتفرح عليا داري وجات كتقاتل معايا في داري وفرشخت لي الكيسان في داري، داكشي كله صورته في فيديو هو عند البوليس. عيطت لهم قلت لهم ها شنو طلعوا تشوفوا. جاو عندي البوليس وشافوا كلشي، المواعن كلشي مدقدق، كيسان كلشي مدقدق، هادشي حتى. علاش هادشي؟ قطعه ولا غيره ولا اش بيناتكم اللي حتى لهاد الدرجة غتوصل هادشي هذا؟ ودابا فهمونا نتوما، حنا ما بقيناش كنفهموا، نتوما فهمونا. واحد ما عارفه، لا عائلتي لا عائلتها، الله اعلم عائلتها شكون قالتها لها ولا ما نعرف. المهم انا ما قايلها حتى لواحد، يعني عائلتي وراجلي راه بحالكم بحالهم كيتفرجوا فيا دابا. دقدقت لي كيساني فوق الطبلة وتشادات معايا انا وياها، الروح غطيح. ومني جات خارجه هزت لي تليفوني وهربت. خت كبيسو اللي هي نسيبت نعيمه، اللي هي خت راجل بنت نعيمه. كدير لي هي دابا جيو نسمعوا هاد ناديه هادي اش كتقول على هاد صاحبتها اللي مضاربة هي وياها، واللي bon بين قوسين شنو فهمتوا نتوما، ودابا كملوا الفهم ديالكم. هو اللي كان كيخليني واخا كتجري عليا كنبقى جالسة في الباب. يعني كاين شي حاجة كدار لك؟ انا ما يمكنش لي غنبقى جالسة في الباب غير هكاك، اقسم بالله. نتوما وصلتكم هاد القضية ديال الشبهات وهاد الشيء هذا. اسمعوا دابا مراد شنو غادي يقول. الشبهات اسمعوا مزيان، لانه كيتقال انه كاينه علاقة من نوع خاص بيناتهم، هادشي اللي كيقصد هاد السيد هذا. شوف كيفاش شنو غتجاوب اختها باش تفهموا. راه هاد الروينه اللي نايضه، راه فعلا هاد اليوتيوب راه ريحته عطات بزاف، surtout من هاد الدوار هذا ومن هاد العائلة، راه الشوهه راه ما كيحشموش كاملين. انا وكنعرفها اش كتمشى. كاين شي حاجة ما مزياناش وما صالحاش، اللي هي تابع الصحابات غير على ايوا كنظن معناه واضح واقيلا. وقلتها لها وجهها وهي قاعدة هنا برا في الخشبات صافي. دابا المشكلة الكبيرة هو ان راه هادو دابا راه خوتهم، دابا هادو اللي كيقولوا هاك بنات البادية راه خوتهم داخل اليوتيوب، عمامهم وتواصلهم ولاد خوتهم، وكيسمعوا هاد الكلام وما كيحشموش منهم. ما فهمتش بكل صراحة، ما فهمتش يعني ما عرفتش. مالك انت براسك قاعدة وقعدتي كتزنكي وكطلعي وتهبطي. انا كنقول لها سيري يعطيكم القصيدة بجوج ما توليوش. اختي فتو توصل لهاد الدرجة، اذا كاينه شي حاجة. راه هي كنقول لها بجوجكم تمشيو، اللي مشيه بلا رجعه، ونقول لها امي انت الله يسر لي خيتي، كنتمنى لها هي ان شاء الله تجيها. كتصوري كيدخلوا عندك الناس يتفرجوا كيطلع لك المشاهدة، ودي هاد المجال اللي قلتي ديال تحيديهاش من يدك كتفكرك بيا. دابا نتوما قولوا لي اخوتي اش فهمتوا في ديك الغمزه وفي طريقه الهضرة ديال هاد السيدة هادي. انا راه ما بغيتش نقول شي حاجة ما كايناش، ولكن واخوتي قولوا لي شنو فهمتوا، اش كتفكرك بيها؟ ما فهمتش انايا. عرفتي شنو جبت لك؟ ويجيبها لك الرواني اللي ديتي. علاش كتقارني راسك انت مع الزوج ديالها؟ شنو ما وجه المقارنة صديقه مع زوج؟ ما كاينش بيناتكم تشابه، مش نتوما رجال بجوج؟ ما فهمتش، ولا عيالات بجوج؟ ما فهمتش، حيت راه ما يمكنش تقارني راسك مع راجلها، كل واحد والمكان وكل واحد والخدمة والوظيفة ديالو. ما فهمتش، تخلطوا لي العرار مع هادو. هو يجيب لك الريحة، هو براسو كيدير الريحة 4 اورو غيجيب لك الريحة. هاي الناس دابا ما عارفينش واش داكشي اللي دوزتي لي الحساب، واش كنت كنسالو لك، واش بيناتنا شي حاجة، واش كنتي باغية على شي غرض. شنو التلميحات اللي كتلمح؟ نعاودوا المقطع اخواني اخواتي. الحساب واش كنت كنسال، راني عطيتها وفعلت لها وكنت كندوز لها الحساب وكنت قولي للناس، الناس دابا ما عارفينش واش داكشي اللي دوزتي لي الحساب، واش كنت كنسالو لك، واش بيناتنا شي حاجة، واش كنتي باغية على شي غرض. العلم لله. المهم انا ما غاديش نهضر بزاف، راكي عارفاني انا قليله الكلام، ولكن كلامي موزون وواصل. اعتذروا المتابعين على بعض الخرجات اللي كانت كتخرج غير من غير الارادة ديالنا، كنخرجوا غير ردوا على راسنا، فالمشاهدين ما تيبغوناش نديروا دوك الخرجات. اما بالنسبة ليا انا كنفسي عندي محتوى، والمتابعين يدخلوا لقناتي ويشوفوا المحتوى ديالي. راه حنا شفنا المحتوى ديالكم كاملين، راه حنا شفناه. ايوا تيبقى السؤال دابا، شوف المغاربة واش غيقبلوا هذا السماح ولا ما غاديش يقبلوه، حيت المحتوى ديالكم راه حنا شفناه، خدينا عليه فكرة في هاد المقاطع اللي حطينا، ومازال باقي ان شاء الله نحطوا مقاطع اخرى. اخواني اخواتي وصلنا لنهاية الفيديو، ما تنسونيش طبعا من التعاليق ديالكم، من دعمكم للقناة، ايضا انضموا للقناة الاحتياطيه فضلا وليس امرا طبعا، باش نبقاو دائما مواكبين هاد الفضائح ديال السوشيال ميديا، ونحاولوا نحطوا يدينا عليها باش صوتنا يوصل، وكل واحد ياخذ داكشي اللي يستاهلو بالقانون، لانه كلنا حنا تحت القانون. السلام عليكم. من نهار بديت حتى لدابا كنقدم يومياتي في البادية.